اليوم قررت غير نقلة نوعية بفلوجاتي من الأدنى المستوى لأفضل المستوى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنبلش معكم بال vlog. مثل ما شفتوا حكينا ببداية الفيديو انه اليوم وسيم قرر يغير من الكاميرا اللي كان يستخدمها بفلوجاته لهي الكاميرا يلي تعد من اغلى الكاميرات حاليا، مع انه في اغلى منها بس للتصوير السينمائي، لتصوير الافلام والمسلسلات، بس انا ماني ناوي اصور مسلسل. هاي الكاميرا يلي هي اذا انا هلا عم صور vlog وعم تشوفوا انتم منظر vlog، رح تشوفوا ال vlog بكل دقة وتفاصيل بدون اي اهتزاز بالكاميرا. تابعوا معي الفيديو، شوفوا ال vlog كيف صورت هاي الكاميرا. بهاي الكاميرا هلا المقاطع حتشوفوها صورت بهاي انا وبالسيارة. كيف نعمل هيك؟ نشغل الكاميرا مثل ما شايفين انا وبالسيارة، مشان وقت تشوفوا الفيديو ما تحكوا لي وسيم ايدك عم تهز، ركز شوي على التصوير. هاي الكاميرا صارت انا وبتهز ايدي تفتل هيك وهيك، ما بتحس انت كمشاهد بالازعاج. تابع الفيديو للاخير. وهلا وقفنا عند مكان لناكل سندويشة همبرجر، وشوفوا ال line هيك كلياته طويل ال line. والله ال line كتير عنده عالم، وما صدقنا امتى نوصل للكونترات اللي بتطلب منها الاكل. شوفوا ال line وراي، هذا كله line، كله عالم واقفة تاكل عندها. هذا المحل ما في غيره بالولاية هي، فحنجرب هذا الاكل انا واحمد. من هون هيك بتختار السندويشة تبعك، تحط بيكن، تحط خنزير. ما شاء الله على ال fries وال chicken بجنن. ناكل. Yeah, move the table again. Fuck you, bitch. Nobody wants to see you eat. Nobody wants to see that. Nobody wants to see that. يا جماعة بعد ما خلصنا أكل ما عاد في line أبدا. What happened man? جينا بالوقت الخطأ، وقت كان في كله عجقة هون، فهلا ما عاد في حدا على ال line كله. هون كان الخط لهون. The line was here, right? يا جماعة أنا عايش وين عايش؟ كثير ناس بتسألني، أنا عايش بواشنطن، سياتل. دوروا عليها على جوجل حتلاقوا هاي ال Space Needle اللي شايفينها هيك، حتلاقوها. فهي من أعظم وأحسن الولايات أنا بحسها، يعني كلها أمان وبنمشي هون بالليل. حورجيكم ال downtown ما أحلى، شايفين؟ هلا عم نركض إنه ما دافعين لصفة السيارة لل parking، خايفين ياخذ ticket. Right. If there's a ticket, if there's a ticket, I'm making you pay for it. إذا في ticket على السيارة رح يخليني أدفعها، ف let's run. هون الناس رابطة بسكليتاتها، حورجيكم سر رهيب هلا. شو هاي البسكليتة؟ هاي البسكليتة رهيبة يا معلم، شوف محلاها الكترونية. احمد ما بيعرف يسوق، فنحن حنساعده يطلع لاني انا خبير traffic. Alright, come on here, more here. Keep it straight. Yeah. انا افضل شخص بال traffic، بالمرور وبالسير، بطلع الناس بالسيارات. I'm the Out of best. all the traffic people in the world, you're the shittiest. I'm the best person. Shittiest. انا بعرف طلع الشخص اذا كانت السيارة على الآن. Worst at traffic. هذا بيحكيني انا اسوأ شخص. انا بالمناسبة افضل شخص بتطلع السيارات، يعني لو كانت السيارة ضيقة انا بسوقها وبطلعها. سيارات سيارات. او بساعد الشخص يطلعها. فيا جماعة الخير، يا جماعة الخير. Got a couple marbles missing, I know. I know. Now it's I know. marbles all on the floor. فمشان حقوق الطبع والنشر، let's go. Doing this and I be banging on my chest and I bang in the east and I bang in the west and I come and give it more and I will never give it less. And you hear it in the city, you can hear it in the press. Do you really wanna know what's next? Let's go. See the new I'm up in the race and you know what I'm trying to keep up with the pace. And we stuck in the hustle and I said it and I get it and I take it to another place. Gotta taste it and I gotta grab it and I gotta cut all through this traffic just to be at the top of the dome, but I'm not gonna have it. Okay. Channel copyright. We're gonna end that. بعد ما شفتوا الفيديو وال vlog اليوم، وهيك vlog كتير خفيف وحلو ونظيف، اتمنى تكون عجبتكم الزميلة الجديدة معنا باليوتيوب اللي عرفتكم عليها، ال DJI، الكاميرا الجديدة. بتمنى تكون هاي الكاميرا صديقة لإلنا باليوتيوب، لأنه وسيم قرر ينتقل من مرحلة الصفر مثل ما ذكرت للمرحلة العالية. وسيم بلش شغل الاحتراف. قبل ما انهي هذا الفيديو، حتترقبوني ان شاء الله قريبا بمفاجآت حلوة ما حاحكي عنها، بمسلسل برمضان ان شاء الله حتترقبوا كل شيء، ما حاحكي اي شيء. بس هلا وسيم حابب اقول انه هو عن جد بده دعمكم، لاني انا جاي على اليوتيوب بعد غياب شهر. انا ال YouTuber السوري اللي بطمح كون السوري الوحيد بامريكا انقل الفكرة عن حياة المواطن السوري او العربي في امريكا وكيف تتعامل مع حياتك بأمريكا. أتمنى منكم اللي عم تشوفوا هذا الفيديو تحطوا like، تنزل لتحت، تعطي subscribe إذا عجبك الفيديو. طبعا محمد وسيم قطع شوي عن اليوتيوب، بس شوي وبيوصل لل100,000 إن شاء الله، وبفضلكم وبفضل من الله. شكرا لكم لكل متابعين محمد وسيم من القلب، بعشقكم وبحبكم كتير. ترقبوا السفر على نيويورك على الكريسماس ان شاء الله، حيكون في فيديوهات. وسيم راجع للسفر، اي وسيم راجع للسفر. كثير اسئلة وصلتني اذا وسيم حيرجع للسفر. محمد وسيم رح يرجع للسفر. ترقبوا نيويورك على الكريسماس. بعد الكريسماس ان شاء الله في لوس انجلوس، وهي المفاجأة الاكبر مع فنان سوري معروف ومشهور ومحبوب، غاب عن الشاشة التلفزيونية لأكثر من 5 سنوات، بس راجع أنا وهالفنان وعدة من الفنانين وبقوة. ترقبوني إن شاء الله مع لتوصيل محمد وسيم 1000 لل100,000. إذا بوصل لل100,000 خلال 24 ساعة اليوم من نشر هذا الفيديو، رح تعرفوا كل سر مخبي لكم إياه. وهلا بحكي لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم بأمان الله.